بسم الله الرحمن الرحيم. وهذه النثاية مال ابو عباس. اي ابو عبيس تفضل. نريد طيرة مال هالسنة مرشحة وطيرة مال العام اولت العام. اول سنة. نعم. والله مرشح ان شاء الله جميع. هاي ما مفتكة ولا سنة؟ ما متكه ولا طالع، بس العام اخوها نمبر كبير 21 من الدجيلي. حلو، اخو. اخوها عش واحد العام. حلو. نمبر كبير. هاي حلو. طيرة ابوها الفحل مال مصطفى الاعرج. حلو. امها طيره من طيرة الجينية مالت الجينية. مصطفى الحجري. مصطفى الحجري. حلو. هاي الطيرة. هاي الطيرة. هاي ايش قد عمرها؟ سنة تقريبا لو اقل؟ لا، سنة وفوق. ما شاء الله. عندي طيرة الطويل الكبير مالي، اخر طيرة الى ما شهد بعد. ايه. هاي الطيرة انا الله يشرحها طيرة. ما شاء الله، حلوة هاي الطيرة، بطلة. الله يشرحها، 2014 هاي، وهذا ثلاثة حقيقة. ابوها ما قام يشيل. هاي الطيرة مرشحة الفوز ان شاء الله هاي السنة. ان شاء الله، ان شاء الله. ايش قد مسافتنا اذا ابو عباس؟ والله ذني هنا طويلة. طويلة. مو طويلة، بعد التوفيق من الله. حلو، خير ان شاء الله. هاي طيرة عندي زاخو. هاي طيرة زاخو؟ هاي طيرة زاخو، هاي طيرة زاخو. حلو. هاي طيرة، هاي طيرة زاخو، هاي طاحت بسباق هاي. نعم. هاي بسباق زاخو بيومها طاحت سوق الشيوخ. هاي بيومها. هاي الطيرة عندي هم مال عام للعظيم، هم مرشحة. ايه. اي توفيق، الطيور كلها حلوة، الطيور كلها مستكانة. والله ما شاء الله، الطيور جاهزة وحمام حلو مرتب. وعندي العزيزة. وين هي العزيزة؟ هاي. هاي العزيزة. هاي هي وامها وخالاتها اثنين. حلو. كلنا نبيل هاي الطيرة. حلو. هاي الطيرة. ما شاء الله. هاي الطيرة. ما شاء الله. اصلها للسود. هم ترجع للسود؟ إيه، ترجع للسود، وابوها عادل عواد جدها يصير. طبعا الشيخ ابو عباس من عشاق السود ويحب السود. ولها علاقة بالاول. حلو. إيه، من علاقة الاول. ما شاء الله. توفيق ان شاء الله ابو عباس، والله يوفقك.